هيا عاد السلام عليكم، معكم القط الوحش ميكرو الزبي واللعب ليه نايك و let's go. الفل والياسمين والعسل يا عسل، معنا البرينكس مان. برينكس مان on the mix، موجودين اليوم على فيديو مع جاتوزو جاتوفيل، وكالعادة مرحبا بكم ونحبكم برشا كيما جاتوزو يموت عليكم. اليوم وين ماشيين عاد تو؟ شو كوسكو ولا شو ناخذين supplément؟ كوسكو يتسكر ال6 توا لما 3 و4، وال supplément ما نعرفش. عندك بوبي هوني؟ بوبي هذاك اللي في ال centre ولا إيه؟ انا هو ال centre. في downtown، no؟ downtown ولا ادخل شوف. وين ايتون؟ اكتب بوبي. خاطر حبيت ندخل، قلت نعمل حتى shopping في نجمو. ال centre، في ال centre commercial اما اي ايتون غادي. يسكر 5:30 كل شيء. اي نخلتو ولا ما نخلتو؟ نعملوهم الكل في ساعتين، هذا championnat du monde وقتها زينيها. تضحك بالله زبي. والله نضحك خاطر ضحكني تتخوح تعطيتني كلمة قبيلة زبي، قمت مخرت. برور. شخر. درجين. عينيك في النوم. اقسم بالله العظيم انا حديت راسي، قلت داعي بيا بالشر. انا حديت راسي هكا، دخلت بيك البرشا بيك 40 كعبه سوشي قبيلة. انا حديت راسي هكا. انا ما بلبس وكبلبس ريت كيفاش. ماهيش بلبيزه سوشي، ماهيش بلبيزه. تم بعد نوريكم، نحكي لكم المريول نهار، donc ان شاء الله في الفيديو 10 ولا 12 باش نعمل لكم entraînement نوريكم تشوفوا كيفاش تفهموا علاش ناكل في السوشي. قاعد توا كل جمعه ناكل مرة سوشي، من بعد باش نرجع كالعادة ناخذ خضرة اليوم لوبيا خضراء à la vapeur، جبتك الطويلة هذيك. جبت معايا ماكلتي في ال sac carotte. انت جبت، انا ما يسالش، انا نعرف روحي باش ناكل ال5:30 في الدار ولا 6، ما نطولش، ما نفوتش معاك حد 6 maximum. اي كيك. تقعدوا اكثر من 4 سوايع نحكيو. خوا. عاد خلينا نمشي نرجع لمرتي، نرجع لجوي صاحبتي الغزيل نتاعي، خلينا نشيخ. مرة مرة تهزك. خلينا نمشي نشيخ مع الغزيل قاعد بحذيك، خلينا نضرب الفنكوش اليوم. شبيك؟ اليوم سبت نهار راحتي اخويا. باهي supplément، باش تحكينا على supplément راهو لازم نمشيو ناخذوه. نشوفوا محلول ولا هذا supplément. نحكي لكم على ال supplément، bien sûr supplément فما في تونس، supplément هو يبيعوا. هي ما نحبك تفسر لهم اللي supplément راهو complément اسمه، فسر لهم. complément زي ما زيد تاخذ supplément الكل تاكل، اما تاكل مقرونة معناها حكاية فارغة. معناها supplément مش يردك معناها ترى فيهم في ال publicité الغول هذوكم les champions في اليوتيوب، ترى هكا يعمل هكا ياخذ scoop يحطه في فمه وترى يده قد الباله. bien sûr هذاك عامل test وهرمونات وجهاز والدنيا الكل والله اعلم وكيبواز مدخلها الدنيا في حيط. هذاك المليغرامات دخلها زريرك على الاخر، فهمتها؟ c'est pas pareil اللي تراوه في الواحد يحطوا فيه، راهو c'est pas vrai. صحيح في الدارك هذوك الخشانه على الاخر، اما هذوك راهو يضربوا على الاخر صاحبي في الدواء، فهمتها؟ supplément يعاون زمان، احنا كيما احنا naturel هكا يعاون، يعطينا boost، يعاوننا شوية. complément اسمه، يعاون. يعاون. ما يردكش بدن، اما مش ضروري يعاون. خمسة وجبات نتاعك في النهار لازمك تاكلهم، ما تاكلهمش كيف. صحيح. فهمت؟ انا عندي préparation، انا بديت فيها قداش. انا ترى تلقى نهار كان حبيت نعمل لكم l'affiche ويوريكم l'affiche تاع تصويرتي قبل كيف كنت بدنا على الاخر، فازك في تو تحت على الاخر مع الكوفيد وكل قصيد، تو قاعد نرجع. اليوم dimanche، اليوم samedi، dimanche غدوه troisième semaine توفى، lundi في quatrième semaine de diète نتاعي. ان شاء الله d'ici 3 mois، تو في الشبق انا في troisième semaine، dans 3 mois نوريكم ال différence كيفاش الناس كل est-ce que في 3 mois نجم نرجع كيما كنت في التصوير باش نوري لكم جاتوز ولا. اما normalement je suis presque sûr اللي باش نرجع خير من قبل، خاطر ذيك هو، خاطر عندي ال formule هذيك هي ال formule، لازمك تاكل وتعمل diète. نجم. اما ديما في ناس مانيش خشين برشا، اما رانا بدنيت طيارات على الاخر. بدنيت ومزيان بدن، صحيت. اما تحب واحد لازمك تاخذ هرمونات ودنيا، فهمتها؟ وهذيك حكاية اخرى، هذيك تدخل في عالم اخر، عالم اخر سيبنا منه. مش انا مش مغروم بيه، خاطر كي drogue كي زطله، جربتها مرة توحل فيها، توحل فيها، تولي ما عادش لازم تترينا من غير ما تزرق، تولي ديما تقعد لك في مخك، فانت نحب نزرق نحب نزرق، بس تقعد هكا énergie، القوة هذيك، قوة الحصان، ترى حتى trois plates، ترى حاط ثلاثه trois plates، واو واو، تقول الصح وين نعرف في كعبه plate ومانيش خالد، فهمني؟ هذيك خاطر يزرق testostérone، testostérone فيهاش لعب، تستوستيرون راهي l'hormone، فهمني؟ مش الهرمون. احنا شنو ننصحوا؟ non non. يكون عندنا بدن مزيان و en bonne santé. مانيش نلوجوا. انت كيف تعمل compét ولا حاجه، عندك compétition كبيرة ولا حاجه، ولا ترى روحك مع حياتك كاملة تعمل des compétitions، لازم يلزمك تدخل في ال domaine هذاك. اما كي تقعد مزيان هكا وتعيش bien وصحي. صحتك لاباس، قل له. الزبدة صحتك لاباس وواحد كل شيء لازم تعمله، معناها normal، معناها on cherche pas معناها باش نوليو غله، معناها فهمت؟ مزيان بدن شيء متريني musclé bien، يراك في الشارع تبارك الله عليك محليك، فهمتي؟ اما قلت لك الزريرق والدنيا راهو تولي drogue، كيما فيها dépendance كيما ال drogue، فماش ما عادش لازم تترينا كان ما تزرقش، اكل feeling اكل. هكا الاحساس اللي مديهولك الزريرق راه كانك مش normal، كيما عملت ستر غبرة مثلا، تحس احساس مش normal، تولي تقول نحب كل ما تشرب نحب نرجع لها هذيك الاحساس هذاك، خلينا نعاود نعمل ستر. نفس الحكاية في الزريرق، دخلت لها مرة سيره، كان ضربت مرة سيء توحل معاها باش تولي ديما تعملها والهرمونات نتاع بدنك تولي chamboulé، ما عادش كالعاده، ما عادش يفهم روحه في الفازة. ومن بعد عاود ياخذ دواء الاخر نتاع المخ باش يعاود يفهم، باش يرجعوا القلاوي كيما سامحني، لازم نقول كرارز زي normal، كرارز normal، OK، باش يرجعوا الكرارز يخدموا، خاطر ما عادش يخدموا، خاطر كي تعمل test ما عادش يخدموا، وبرا عاد ياخذ دواء الاخر وياخذ دواء نتاع الكبده وياخذ دواء نتاع شنو يا خويا؟ علاش مريض انت؟ هذيك كي عندك potentiel تاع compétition باش تولي champion du monde ولا champion كبير وباش تاخذ carte IFBB. domaine واختنا منه، domaine ماهوش نتاعنا واختنا منه. انا خلينا naturel، ترقد مليح، تقوم مليح، تضرب ال blindé في الصباح، تضرب ال poulet، تضرب اللحم، تترينا مليح وكاسح وتبارك الله وبدنك مش normal وتجوزي. نعاود لكم توريكم التفسير نتاعي كيف كنت قبل باش تفهموا كيفاش، مش كلامه برا، فهمت؟ وهاني تو بديت لكم في كلامه برا، لازمك تورينا توا. اي توا troisième semaine، ما لازمش في 3 semaines diète، ما تنجمش تبدا كلام برشا ليه؟ ورينا يا الزبي، ورينا بدنك يا الزبي. 3 semaines بدن bro. اي يزرب روحك عاد، اكتب بلبس وشي وزبي. Bro سوشي باش يخسرني زاد، مش نضعف نعمل diète زاد نقتل روحي. فاهم. كل باجيت لازم نكبر ال muscle زاد، قعدت برشا ما كبرش ال muscle. 3 semaines bro، اعطيني 3 mois bro، هاب ال date مسجله. مسجله مسجله. اي هاي date مسجله 3 mois، اعطيني 3 mois تو troisième semaine عايش خويا، بتدخل في ال quatrième lundi. شنو كلام حلو في الليل والزبده. انا حلو يا bro، زدت لو بطلتها على خاطر هذه الكل، زدت هي اللي حطمتني يا bro زاده، حطمتني. اسمع عينيك فيك حطمتني صاحبي، تعطيني بالجوع في الليل، ندخل عيني مغمضه تبدا مقلة محليها واو هكا، نبدا نضحك، ندخل على الفريجيدير يا بابا يا بابا يا بابا، مرة كليت ستة كعبات كرواسون يا بابا، وستة كعبات بيني هذوك، تدخل عليها كيك ودنيا وحليب وتحس روحك بقاني منفوخ. وين منفوخ صاحبي؟ صاحبي الحمد لله يا ربي ما عادش ناكل حتى كانت هي اللي نكتني والله، هي اللي اقسم بالله العظيم فما حتى كلام، خاطر ما تخلينيش تخليني ناكل اللي يجي، ما عادش نركز، ما عادش عندي القوه، كان تلعب لي بمخي psychologique خويا ياسر الزطله خويا ياسر، تقول ناكل في الحلوة و crème glacée وهذيك هو اللي يفتق في الليل. في الليل فماش خويا، في الليل فما فقوس وفما دجاج وفما فقوس ولا تيلابيا ولا لحم ولا حوت ولا حاجة خفيفة كاو، وترقد على روحك، that's it. البارح بلبست شوية خديت saumon وستة كعبات craquelin. Craquelin شنو هي craquelin؟ بلبست البارح يا طحان. Craquelin. بلبست؟ Saumon تبلبيز. بلبست طحان، مش خد لي سوشي اليوم، بلبست البارح. ما بلبستش. لا لا عنده لك لا. والله ليه؟ حشير روحه. والله ليه؟ والله بلبست saumon. لا لا والله زين. والله ليه؟ قلت لي كراك شو؟ تعمل. فسرنا شنو هالكراك تاع زبي هذا؟ ال craquelin يودي، ال craquelin blé entier يتاكل كيما كاربس، كيما patate douce. يقول بلبس شوية. عرفت نوريهولكم، OK craquelin سامحني، هو تو يعارك فيا، سيرتو من الكوسكو، عرفت نوريهولكم في الكوسكو ونشوفوا من بعد l'apport nutritif نتاعو. 15 كعبه craquelin، 10 grammes carbs، 10 grammes carbs راه même pas شنو هي، même pas 3 مغارف روز، 10 grammes carbs. باش نوريهولكم من بعد، خديت خمسة craquelin. فيك مغمض عينيك. خاف عليك. اسمعني اسمعني، من الاخر نحب نوصلوا لك الموضوع من الاخر اللي Troisième semaine، ان شاء الله ندخل في ال quatrième وخليه تو مازال هذه تبولد عليا. والله عندي قريب اكثر من شهر ما كنتش حلو. كي دخلت ال niveau خوك Bro، راني وريهم تصويرتي قبل كيفاش. لا ورينا توا انايا. وريهم انت كنت Past is past، we know we want the اي طحت للزتله وخاطر كوفيد. هي رجع رجع ورينا، رجع ورينا. قاعد حاضر. هيك هو من امريكا. في 3 semaines تولي بدن سيب على انت قاعد تكذب عليهم انت توا، تقول في 3 semaines تعمل diète تولي بدن، تكذب عليهم. لا ما قلتش انا 3 semaines نعمل diète، اما انت يا خويا كلام برشا ليه. اعطيني 3 mois. 3 mois يا خويا ورينا. قداش date؟ اعطيني date اليوم. لا 3 mois. اعطيني date، اعطيني date. استنى كسر التليفون. حاسيلو البرينكس مان شي يحب يوصل لكم وش نحب نوصل لكم، اللي صحيح تكون عندك بدن مزيان، اما شنو الفايدة تكون عندك بدن مزيان وصحتك من الداخل ماهيش لاباس؟ واضح؟ Sportif قوة sportif، لا شراب لا دخان لا drogue لا فيب لا الزبي، هذوما كل تتنحى. تاكل بنظيف، الحمد لله نحينا كل شيء، الحمد لله. تاكل بنظيف، تترينا مليح، تكون en bonne santé، نحبك naturel le maximum. ولا trafic يا البرينكس برشا. ديما كنت فكرني كنت نسكت تسكت معايا هوني l'enfer هذا. عملت لها l'enfer والله. Non يلا. اي Costco كهو اليوم زايده. Non Costco نمشيو Calvin Klein، شريتك مش normal، يدي كنت راهم classe، كل ما نلبسهم يدي الغزال يهبل عليهم كي نحي السروال. ظهرك رزق. يا ولدي هكا هبطيني بديك عملت روحي ها non يقتل يقتل بريكا عرفتوا. اي بريكا يحب والله. يقتل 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 وربيع يعني 70%. وين انت باش تمشي بالضبط؟ Eton؟ Non bro، Costco هوني بعد. نحكي على Calvin Klein. Calvin Klein هوني marché central. بحذاه. oui انت ما دخلتوش. اي مريقل مريقل تمشوا لهنا الكل. كل هنا مرة واحدة فهمتها تبع البرنكس عاد. دخلت بعضها. ديت ما بلبصتش انا، راني ما بلبصتش والله لا بلبصتها البارح. اي صادق. ماكل saumon والله ماكل شوية normalement 200 غرام saumon، اما انا صاحبي جيعان على الاخر، ما نكذبش عليك ضربت الفنكوش البارح في الليل فهمني. شنو الفنكوش؟ ها الفنكوش الفنكوش. شنو الفنكوش؟ الفنكوش انت عندها ام بابا الفنكوش. فسرنا شنو الفنكوش؟ ما نجمش يوتيوب هوني ممنوع. الصرم معناها. انت شبيك تحكي هكا؟ صرم. عاد عندنا ولاد صغار يتبعوا واحد. لا لا فاهمين شنو الصرم. لازم يعرفوا الصرم، الصرم الفنكوش كيبدا حاجة فنكوش، يبدا ريت فنكوش ما بني يبدا بنين هكا طري، هذاك هو الفنكوش. فهمني ضربت قمت كي جيعان شوية وقعت كل شيء تدخل بعضها ما دخلتش بعضها. الحمد لله محضر ماكلتي حاضره من قبل، مش نقع باش نطيب non ما تنجمش حاضره. كي زدت وزنت غلطت في عود نحط 200 غرام saumon حطيت 250، اما عندي كلبي مسكين ياكل معايا معناها يقول كليتش 220 عطيته 30 غرام. تنفخ اليوم تنفخ اليوم. قالت لي صاحبتي aspirateur aspirateur هكا امبارح هي كليتهم انا منها تو باهي هكا باهي يا ربي يا ربي باهي. باش نقول لك شكليت يا ربي تمانيت اللي ما عملت اربع كعبات craquelin باش نوريكم من بعد ال valeur nutritive نتاعو. craquelin لا تزبر هيك. Non زي نكتب المغرفه ونرقد صحيح. لا على ال craquelin هذه منين جبتها الزبي هذه؟ Non هكا بس ال tester عرفت خاطر انا ال saumon عملوا كيما ال tartare مخصوص عرفت كيما عرفت تمشي تاكل tartare. C'est bon c'est bon. عرفت الكعبات هذوك ال barquettes اما ذوما blé entier خديت نوريهم لك تشيخ عليهم. هكا هو à part ça zéro carbs اليوم الصباح 150 غرام blanc d'œuf و 100 غرام viande hachée و لازمك تعملوا لهم ساعات تصاور فيس ناكلوا الصباح ترى بعث لك. اي 150 blanc d'œuf و100 غرام viande hachée وكعبتين tomates cerises صغار هكا و épinards نايكلي توكي كهو من غير carbs عظم لحم كهو و épinards وكعبتين طماطم c'est tout. هذا شكليت الصباح. من بعد مشيت ترانيت عملت séance بنينه ياسر في ال pec troisième semaine. عباد بدات تقول لي في الصاله تبارك الله تبارك الله شنو تاخذ شنو تاخذ مانيش ناخذ في شيء، قلت لهم قاعد ناكل مليح وكاو. اما العباد ديما تفهم ديما في مخها يزرق يزرق يعمل واحد ابدا ايه. اما هي مش motivation يجي واحد يقول على الاخر على الاخر على الاخر. ولا زدت رزنت هو قال لك هيك والاخر جاني قال لي ملت تبارك الله عليك خويا واحد لبناني قال لي واش خويا خويا مجبونه محليك. قلت له خويا قلت له تك زدت رزنت وشخت على روحي ما خلطتش خسارة خاطر عامل rendez-vous مع associé midi ما عملتش cardio اللي هو normalement لازم نعمل cardio. جاتوزو عنده غلطه صغيرة مازال ناقصها تو مش تبع فيه هو مش قاعد يعمل في ال cardio. الزبيني خاطر ينيك برشا الزبيني قالوا cardio هو كلب نتاع نيك فهمتني. ال cardio صافيين ال cardio هو واحد ال cardio هو المشي هو كي تخدم تتحرك في النهار cardio هذاك. ما تجمكش زبي ونيك وتخدم والله باهي عصرا من بعد l'entraînement تعمل. ما نجمش 30 minutes لازمني النيك. انا ما تعملهمش النيك cardio النيك بوزيسيونات وزبي نتعب ما نجمش. OK اها ريت تبلبزه الحمد لله فما كاميرا تي zéro secret هذه عارف. هاي zéro فما كان zéro ما نعيش كان بال zéro juste هكا نبدل شوية comme quoi شبيك واحد عايش شبيك. الماء اشرب كان الماء اسمع زبي. عندي الماء البرينكس هاك الماء بحذيك عند تشرب. ميرسي البرينكس. انت البرينكس. يا البرينكس برينكس man. مالا ميكرو جديدة؟ ميكرو باهي ولا مش خايب؟ هي ما normalement راهو هكا برا باش يسمع اكثر، انت خاطر تخبي في الواحد. المشكلة انا ما تعلقوش انت. المشكلة ما عنديش كاسكيت، يلزم كاسكيت ولا bonnet تنجيب مرة جاي. في الصاله تريد بال bonnet مش normal والله. كاسكيت. لا لا. تريد بال bonnet؟ اي. bonnet ونحط لهنا الكاميرا مش normal. شد بالكدا؟ اوه تنيك. غلطت انا ولا لا ما غلطتش. تنيك في الراس. كهو نمشيو ال Costco بلاصة هذايا، شنو Costco فسر لهم. Costco كيما تقولوا في تونس فما supermarché، كيما supermarché هو نتاع ماكله، كيما ما نعرفش كارفور كيما، اما هذايا اقوى واحد. علاش عز واحد هذا؟ خاطر الامريكان هذا كيفاش يجيبوا ديما la quantité اكبر شويه. مثلا انت تشري ستيكا ماء مثلا normal في كارفور 20 دبوزه، غادي تلقى 30 دبوزه والسوم اقل شويه، ويجيبوا كان les produits de qualité certifiés، اقوى les produits معناها، فهمتني؟ ديما تلقى عز qualité تاع les produits. وفماش كان تتبعوا في اليوتيوب شوية وتتبعوا شوية les champions معناها IFBB و Mister Olympia و Arnold Classic وواحد كل شيء، الكلهم يمشيو ياخذيو في امريكا من ال Costco معناها. فماش باش نوريه لكم تو، نوريكم les produits اللي فيه، يفتق يفتق على الاخر وديما ارخص ما فما. مثلا باش نوريكم زاد عندهم des protéines، ال protéines نتاعي ما ناخذهاش انا من الحانوت نتاع suppléments، ناخذها من ال Costco من ال supermarché. علاش؟ خاطر ناخذ فيها انا ناخذ في ال Gold Standard انا، Optimum Nutrition whey 100% Optimum Nutrition Gold Standard، هي معروفة هذيك من اعز البروتين التاريخيه. 6 livres 2 كيلو 52 ولا 58، اللي هي normalement في magasin suppléments اللي عندنا نحن، magasin في كندا اسمه Popeyes، تسوى 140 دولار. في Costco نوريك، خاطر Costco معناها اللي هو على الاخر comme magasin، ديما ارخص الاسوام، تلقاها نشري فيها ب 89 دولار 89. وانا باش نخلطوا dans 6 minutes. واسمع على برينكس. الحمد لله يا ربي. عملت séance باهي اليوم. فتق على الاخر، séance pec فتق على الاخر. ما عادش نعمل هكا 10، قاعد نتبع في واحد champion، ما عادش نعمل برشا 10 exercices، couché barre، couché haltères، incliné. اقوى. incliné haltères، وليت نعمل ما تفوتش 5 exercices maximum لكل muscle، الكبار معناها هذوما. اقوى عباد يعطيوك motivation هما les bodybuilders، صحيح هذا؟ اه، انا كي نقوم الصباح نعمل cardio نتاعي ولا فماش نحط فيديو ديما عندي سامسونج. صحيح ياخذوا dopage وكل، اما ال motivation اللي يعطيوها لك. قد ما ياخذ dopage، لازم تاخذ حديد dopage عمرك ما توصل له. توصلوش، يقول لك ما توصلش كيف. jamais، العالم الكل ياخذ في ال dopage. لازم ياكل 10 مرات. عليه ما توصلوش، خلينا نفسر لك علاش. خاطر علاش هو champion، 100,000 يزرقوا ياخذوا كيف دوية، اما هو خاطر زاد motivation كبيره، يقوم ال4 تاع الصباح يعمل cardio نتاعو à jeun، ياكل اربع عظمات. كي العادة تقعد ال diète، يقعد العذاب، يقعد l'entraînement ديما، فهمتني؟ ديما متعب على الاخر معناها، زرق ولا عملهم الكل ما تنجمش توصل كيفه، خاطر هو le plus discipliné هو اللي راه باش ينجح. وانا هاني ان شاء الله انا troisième semaine discipliné على الاخر، وان شاء الله مع ماذا بيا الفيديو ذي بزيد تشجعني اكثر باش نجم نوريكم، تقولوا واو كيفاش هذا، كيفاش معناها في 3 شهور واو كيف تبدل، معناها incroyable، فهمتني؟ هاني ان شاء الله. تتفرج في les bodybuilders، les champions، تاخذ ال motivation نتاعهم، تتفرج في les youtubeurs، تاخذ ال motivation نتاعهم. انا معاك، اما ما تبعهمش في اللي شنو اللي ياخذوا. انا ننصحك ديما تبقى naturel وديما تاكل بنظيف، فهمني؟ وتبعد على الحكايات كي الزبي. هو سلكها، دخل في ال domaine هذاك اما سلكها اخويا، ولا champion من اقوى champions في العالم، جو باهي، ولا يتبع في طبيب ودنيا كل شيء، اما quand même ديما فما side effect. ديما فما risque. ديما فما side effect، ساعات يموت. برشا يموت. ساعات تسمع بيت الرق، اما داخل في عالم اخر معناها، الملايين والدنيا والفلوس مع عالم star معناها، فهمتها؟ علاش نحن انت تزرق ما توصلش، انت تقعد خويا تميم خويا، تقعد في حومتك مسكين تضرب في الطابونه، فهمت؟ non ما تجيش فهمت؟ Naturel خويا، الحمد لله جوك باهي. استحفظ على صحتك. استحفظ على صحتك، ها قال. تخمم باش تعيش ال long terme، long terme، صحيح. علاش والله اليوم راجل 82 سنة تبارك الله. واو، اي والله يجري وندوخ. والله يبوس فيا بيعانق، قال لي تبارك الله عليك، مال énergie ولا جو، قاعد نحكي بالكدا. دوخ يا دي. قلت له خويا اش خذيت؟ قال لي والله ما خذيت شيء، قال لي في حياتي، قال لي جوي بيه، قال لي ديما raisonnable، ناكل raisonnable، قال لي تكيفت لا شربت لا حتى شيء، قال لي ديما ناكل بخفيف، قال لي الحلو ما ناكلوش، هكا راجل normal. ريت ديما تخمم باش تعيش le maximum. صحيح مت كذا قضاء وقدر، الله يرحمك، اما هذاك هو. صحيح، قضاء وقدر. تجي هذيك، ما نحن علاش هذا كلام واحد فاشل يقول لك سيب عليا نعيش كان مرة والزبي ونيكم انا باش نموت هكا ولا كنا في القبر إيه؟ كلام نتاع انسان منيك تتخوحب الزبي، ايش بيك؟ سيبنا دخل على الزبي هذا، دخلها معنا تو برينكس مير. تتخوحب عليا، لا تتخوحب عليا تو. I feel good، والله I feel good. Today is a good day، قال لك البرينكس هذه نسميوها. Today is a good day. Is a good day. خاطر فما نيك، فماش نيك not good day. هاي الغزير عاد هكا قومتني، كنت باش نرقد مع الغزير قبيله، انا حطيت راسي وانت هبطت علي، وينك يا تحشيني انا فماش قصيت الغزالة على خاطر باش نعملوا فيديو الزب وانت قصيت، انت عاد تضرب في الغزال كل يوم، انا خويا بالوقت نخدم، انا صاحبي يعلم بيا ربي، فهمتها؟ اش كيفك خويا، فهمني؟ تعب شوية انا. بنينه البريمس، بنينه. برشا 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 كل لبنانيين هونيك، سوريين، كل مزيانين على الاخر. غزرلها غزرلها، تقتل تقتل. هي الدنيا. توريه لهم، توريه لهم. لا لا، ما نجموش، سيب علينا. محليك والله، محليك والله، محليها والله، محليها تقتل يا زبي. امشي يا البرنس، امشي. باش تدخل في المرأة، استغفر الله يا ربي، ويهودية بعضها تقول لك يا اخي باش يقتلها وبيك بعضها هذه. والله بدك خليني نركز، البريكس تو داخله بعضها. merci monsieur، مرة نيك صحيحه ولا؟ انا نحبها مع الاخر ال asiatique، تعرف علاش؟ تعرف علاش؟ خاطر سرامهم صغار. بنين بنين. ومشعر. الفنكوش. ومشعر، نحبه مشعر. مشعر، اوه. نحبه مشعر على الاخر. يبدا هيك. ما بحبش كون يلعب لهم بالراس البزول. هيا وين، خلينا نلعبوا، هاني نحب نلعب حتى. هاي الدنيا. يزني معاك، يسخوك معاك فرد هان مسكين، يعلم بيه ربي. خدم على روحك يا بعد زب. بي صح عليك، ولا نعم بالوقت، نعم بالوقت كنت نعطي فيك في العظام، تاكل في العظام الفولي نشري لك فيه وقتها من المزرعة يا حسن. نحب زاد الشوكولاته، بنين على الاخر هذوك. شوكولا؟ شوكولا. مالك كحلة شوكولا. ايوه. كيفاش بالرسمي تصفي الدم ولا؟ والله واو، بالرسمي حاجة تحسها différente. واو بالرسمي، واو ضربت برشا ما واو. ضربت واحدة وانا خارج من l'after وقتها 10 نتاع الصباح، وقتها مقلع روحت بها تيتهولها كحلوشه، اما ما شيخ برشا ما نذكرش، اما نذكر نيكا. نحبهم انا الشوكولاته، نحبهم على الاخر. يلا. واو واو، surtout باللباس التقليدي. معبي على الاخر، معبي full full يوم. surtout تبدا باللباس التقليدي، تبدا لبس اوه. طلع. طلع لي تيستو على الاخر هيك. هو طالع من عند ربي تيستو. هكا الدنيا. هاي هاي هذه لا. واو البرنكس ديما مشاكل معاك البرنكس. positif سفيان. هاني positif، هاي مسكر اخوي اخر الدنيا باش نمشيو 1 كيلو باين مشي. نغنغ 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 نغنغه. نغنغه oui. نغنغه. OK صح. استنى، ما زلت تسجل؟ اي. يوتيوب كيف يعمل هو كريس بامب ستدي بتبهنس كيف يعمل لك الدخلة؟ لا ما تبعهمش انا. تبعهمش؟ تبع روحي يا ودي. تبع روحك، عاد انت المعلم. تبع روحي يا ودي. شو مفتاح وينه؟ خليه. وينه؟ خليه غادي. let's go. طقس مزيان باش تبرد تو، جاي période نتاع برد. البرينكس مان اخينا اطول مني، برينكس مان شوية رين مترو. وحش متر 93 وانت؟ إيه عندنا شبيك. انا متر 93 وانت؟ انا 94 95 مازالوا ما يعرفوش كل مرة انا وال 95 برينكس مان برا نمشيو لكوسكو. اي عاد انا شربت اكثر منك حليب وانا صغير. شنو؟ نشرب حليب، نفكر ايتر حليب قبل ما نرقد وانا صغير. والبص. والله انت عاد ال champion، ال champion في البص. ال champion في البص. اللاعب ليه؟ باس ديما كل ما تاكل healthy وخضره وكذا ريحه البص ناتنا كي الزبي تبدا. let's go. تسلا، نجربوا تسلا ان شاء الله. هاني نراه هما شوية حلو غادي. هكا هو برا نمشيو. الاخر هاز كلب وجملة الزبي كي عنده حق برا. معاكم جاتوزو. شو ممنوع؟ c'est portefeuille. على تتفي. go let's go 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 go. وشنو باش ناخذوا اليوم؟ ماني عارف انا شنو باش ناخذ. انا عندي قضية راهو ولا. اي عندي حنمشي blanc d'œuf انا. blanc d'œuf وكل فازات مشي من كل اناناس اللي قلت لي عليه. OK. مشي ضربات هكاكا فهمني، شوية دجاج شوية حاجات healthy سبناخ فهمني، نخدم الكل. شنو اخر؟ كهو فما الشوكولاتة لهنا باش نمشي ناخذ شوية فيريرو شيء. صدقت قوحبه شوكولاتة قوحبه. اي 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 هذا لازم طيب وكل باخل. انا باخل اعطيني دجاج انا ودجاج poitrine. 150 غرام ولا 160 كل فطور؟ ça dépend. انا ناخذ 160، ناخذ. نشوف ال date. سوم سوم pareil، اما qualité. برا ذا الضربة الاولى. فما شوكولاتة كذا ما لازمك كي باش تبلبس تستحقهم، sinon ديما ديما ليه راهو différence. تو نوريك شنو تقضي الزب الباز الروز بالطبيعة هذيك ال carbs. تصويره. bien sûr. منين صاحبي؟ من تونس. شرف. نحبك وحش ولا؟ استنى. نهارك زين يا غول، ميرسي. برا. الحم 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 ديما صحيح، ديما نلوجوا على حاجه، اي ديما نلوجوا على حاجة سهلة فيسع تيب ناكلوا دجاج. اي نلوجوا ديما على حاجة سهلة اللي تيب فيسع واللي نرتاحوا منها. ملا فرخة يا لطيف. باش نركز هكايا، غمض عيني ونغزر اللوطه. لا لا شنو بلباز، انت بلباز بلباز في الماكلة على الاخر. على اليمين. اوه لول واو. هذه تاكلوا هكا direct saumon. وشنو هذا؟ وشنو اللي في وسطه هذاك؟ واو. ثلاثة عم تقسموا ذي على لا فطور، هذا فطور. non non برشا فطور. ما نجمش نجوع يا زلمة. non غلط، ما تمشي حاجة فطوريه. اي نعرف، ما زيد ناخذ خاطر باش نبلبز نعرف روحي. ديك عليا زيد معايا فطوري باش تاخذ des avocats، لازم avocat. non non amande في الليل، amande. avocat بيه. avocat بيه، ما عندي اللوز هكا ولا هكا. عندي اللوز، خلينا نكمل اللي عندي ومن بعد نشوف. باهي من بعد تو باش ناخذ blanc d'œuf تو. normalement عندك liste حاضره موجودة. Blanc d'œuf. شبيك تنغنغ على الزبي انت باش تنطخني تو. Normalement liste نتاعك حاضره من الاول. يبعدني يبعدني. Tomates cerises، tomates cerises. Tomates cerises، اسمع كلامي. يعني باش ناخذ. باهي كونت باهي البروستات. ها؟ باهي البروستات ولا قريت عليها. شنو البروستات؟ بروستات. فسر لهم فسر لهم يا اخي، انا ما نعرفش تتخوح ما نعرفش. ما نعرفش شنو هي prostate. Prostate. واو مزيانين. Non non اغلى ذاك، اغلى comme quoi biologique اللي شفتهم انت، شفتهم انت يزرعوا فيه biologique ولا تاخذ normal 6.99 تاخذ زوزه 6.99. ركز على فقوس فقوس فقوس. اوه طيارة على الاخر ياخذ كبير. نعم زب ورمها القحط. كبير ياخذ كبير. كبيرة؟ تحب صغيرة؟ هما البنات يحبوا فقوسه كبيرة ولا صغيرة؟ تعرف تستعملوا، تعرف تستعملوا، هذيك الفايدة. تسمع كلام حد لا كبير لا صغير. عندك يدين وعندك فم وساقين وسوابع ولسان، تاكل زكمو. طاب تاكل زكمو، لعب ليه؟ لا لا. الريق نتاعك الريق نتاعي صح عليك. Fit girl، نحن الزب animal هيك. وحش. برا معبي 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 يا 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 يا. عودوا نجيبوا كرد الاسمان. كرد الاسمان يا اخي. توا اليوم شنو يا اخي؟ السبت هذاك علاش؟ السبت معبي على الاخر. حشوه. سبناه خوينا. سبناخ كيما بوبي عرفتوه؟ كعبتين كعبتين باهين. باخر والله باخر. تك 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 لا لا تك تك. عليها ما طيبش. تك تك وقت time is money. Tomates cerises شوي concombre، عندنا سبناخ دجاج واضح. اي شامبينيون وينو؟ اوه باهي للحشاك. باهي لحظة لحظة. حطوا لهنا blueberry صحيح. Fraise غالي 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 على الاخر يا جماعة. عادي. ها؟ ما نحسبوش في الفلوس الماكلة. Jamais تحسب فلوسك على الماكلة. كي ما تصرفش على القحاب والزبي، تصرف على ماكلتك وصحتك. تيدا في الزبي غالية ولا مش غالية؟ هذه طيارة. غالية ولا مش غالية؟ ليه هذا ما هذا باهي على الاخر، هذا antioxydant. يخليهم صافيين، نيكم على الفلوس صافيين، نحطها في صحتي ولا نحطها في القحاب الزب. هذه غالية. يا عاسبه ليها. لحظه، blanc d'œuf تشبيه. هذه بتاخذ معاك، هذه صح تتزوج عليه. عظم نتاع حجل، عظم حجل، عظم حجل وراهم. بلي قاعدين نحط قاعدين من كعبه كل صباح. non، هذه تزيد، هذه option، كعبتين مع الفطور نتاعك. option. فيها chaîne، فيها chaîne. تصور اغزر الكاميرات فين امك. قاعدين نحط كعبتين. انا c'est bon انا. معناها انت كعبه وانا كعبه مريك. non، زيدني كعبه اخرى انا، خاطر ما فهمتش الكسكو بحذا داري. عاد خلينا نزيد كعبه اخرى. مانيش عاجبني، حط لي كيفي ولا حاجه. خوك الزبي، خوك من لحمك ودمك. blanc d'œuf ما نكذبش عليك. باهي؟ لا لا، عظم biologique لا، خديت نتاع الحجل كيما تقول انت. نتاع الحجل. زب تحد كيس واحد بيبسي بالله تخوحب شامبينيون. باهي، شنو الفرق تو بين هذا وهذا وهذا؟ شنو الفرق؟ هذا champignon brun وهذا champignon blanc. فما حتى فرق، couleur تبدل. تقوحب. طيب وتك تك فشاشه. طيب انا عندك فشاشه ولا؟ اي لازم نشري اي. والله زوز ثلاثة فشاش zéro calorie. اما هو فما فشاشه خير، فما تو huile de coco. huile d'avocat تو ماشية مع les pros الكل ياخذوا فيها. huile d'avocat؟ اي، ومن الكسكو ياخذوا فيها. باهي برا huile d'avocat. سفناري عندي سفناري. اوه يا سفيان يا الزبي. واو كرموس. هي 12 99. شنو؟ تاخذ كرموس. باهين ولا؟ واحدة معبية طيارة على الاخر. شو اسمعني؟ نتاع اليوم شهوة كهو ولا ليه؟ non، كرموس فيه سكر تخبيه معناها. لا لا، باش ناكل كل direct. fraise ياخذ. وال fraise فيه برشا سكر ولا؟ ال fraise اربع كعبات صباح. اربع كعبات صباح. antioxydant طيارة على الاخر. باهي. هذوك ال fraises اللي كبيرك. تاخذ بروكولي ولا يجي هوني تبعني تو شوية خاطر بالك تو. سيبنا من بروكولي صفيه نزل. باهي اللوبيا الخضراء عاد خويا. وين اللوبيا الخضراء؟ لا لا، اللوبيا الخضراء اللي عندي déjà. à la vapeur اللوبيا الخضراء. لحظه، شامبينيون اجا. كيفاش نعملوا هذايا؟ بروكسيل. وين قلت لي؟ اش قلت لي انت؟ اللوبيا الخضراء حاضره. قوليش ما عادش عندك. تخيلي لي اللوبيا الخضراء الزب. لا لا. اللوبيا الخضراء صح، حضر بها، حضر بها كيف الليبرون، هات بها. جاوني قال. لا لا، لازم تاخذ كعبه باش نكملها اليوم، juste شهوة. ما نجمش الزبي، ما نجمش. تاخذ كعبتين كهو، تاخذ deux morceaux، انا يشدني 4 ايام، ناخذ زوز على جمعه. deux morceaux بعد كل فطور. non، un morceau مع كل فطور. في ال digestion فما deux باهي لل digestion على الاخر. معناها قاعد نضيع. un morceau، un morceau مع كل فطور. un morceau بر. let's go. انا فشاش. Zéro calorie، باهي هذيك. فشفاشه قلت لي zéro calorie. اي. كهو. بعد ياخذ شيفونه يعاود يمسحك. باهي. مش zéro calorie يعمل. شو مش عندنا تو؟ fraise، champignons، عظم حجل كما تقول انت، عظم الحجل. يا اخي تكذب. صادق صادق. اي صادق صادق. Tomates cerises، concombre، sorry، concombre، blanc d'œuf. شنو اللي ناقص تو؟ ال carbs قبل l'entraînement ومن بعد l'entraînement قداش من جرام؟ قبل l'entraînement انا ناخذ ديما l'avoine، ناخذ 5، ناخذ 40 جرام. مش قلت لي 150 قبل l'entraînement ومن بعد؟ روز. روز اي، 150 قبل l'entraînement و150 من بعد l'entraînement. هكا هو، ما عادش ناخذ نهار كامل. كنت نجم. نجم. حتى لين تشيح على الاخر، من بعد تولي تعمل، تولي ساعات تعمل des carb up، طلع شوية ساعات. هي مرة في الجمعه، مرة في الجمعتين هكاك. باهي OK، باش نعملوا هكاك الاولاد. ديما روز في الدار، عندك كل شيء c'est bon. روز زي ما عندك. لا. باش تاكل. No, for cook. Yeah, for cooking we اكيد يا اخوي، ça va ça va، لاباس الحمد لله، ça va الحمد لله. لاباس. Acteur professionnel يعني كي داير؟ Ça va؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، bonne continuation خويا، merci beaucoup. فماش؟ Je demande. واو، l'avocat، avocat. En plus هاو بزهرك مرابي. كيف هاي؟ الفلوس في صحتك ما تحسبهاش، واضح؟ تصرف على صحتك، قحتك الزبي كل يوم كذا، خاسر فلوسك، حط في ماكلتك، تحسبش شنو صحتك الزبي، l'entraînement، الماكلة والنيك وانا فاز. تاخذ شوية فاكهه. عندي فاكهه، لا لا، نبلبز من بعد. ديما نغنغ، امشي هاي اني صار فيك. انت اللي تنغنغ، نحب الناس كعبه كي في الخدمة نعملها نقرتحها. عليه هز deux scoops معاك في الخدمه. Deux scoops كي مش خديت بعد l'entraînement دوستين نجم نعاود ناخذ بعد. اي، تنجم تعاود تاخذ bien sûr، في الخدمة تبدا مزروب، ما عندكش وقت، تحب تاخذ هذيك Premium Protein باهي راه. سايب عليك هاي. اخر مرة خديت كولاجين. كولاجين. مهم على الاخر. مهم على الاخر. على الاخر، على الاخر، على الاخر. Donc انت كان تخدم tout ce qui est calisthenics، poids du corps، وتمس برشا المفاصل وتخدم برشا squat، répétitions الكل، مهم على الاخر. مش معناها ما تاخوهاش، معناها لو بدك تمشي تناك، اما non، تعاونك على OK. Déjà عندي منها في الدار. هذه l'hydratation ما عندك، انت pas besoin، عندك بس كل شيء. C'est bon، نبدا. ما عادش تاخذ برشا. هذه ال green، اما انت تاكل خضره، t'as pas besoin. خضره، pas besoin. Donc نستحقوا الكولاجين، يستحقوا ال whey دوستين بعد l'entraînement، ما همش راهو obligatoire، ماكش باش تولي زكم ابداني يزيد كي تخاه. حل مخك نايك، هذا supplément يعاونك، ما تلوش لازم يحكها باش نمشي نترينا وزبي لو كنت نتاع قحاب بوسي نايك. نحبك وحش نايك، تعمل فطوراتك اربع خمسة مرات في النهار، جوك احلى جو. باهي، شنو اخر نستحقوا؟ جلوتامين على ال récupération، donc collagène، whey، glutamine والكرياتين. قال الكرياتين خايبه. Non، طيارة على الاخر créatine، adénosine triphosphate، l'ATP. من اهم ما فما l'ATP. هذه فاست ترتح والزبي راهي غلط. Non، ديما تاخذ، والبدن في الكرياتينين. 5 4 grammes par jour وبعد l'entraînement معناها ما تعملش. انا تو ناخذ في 10 بعد l'entraînement تو، خاطر مازلت كي بديت فيها. وتقول لي لازم نشرب برشا ماء انت. لا لا، انا ننصح فيك قبل كل فطور تعمل زوز كيسان ماء، déjà تلقى روحك شاير برشا ماء. Donc ما عندها ما تقلق. نعاود نقولها لك، هما supplément. هاي الغزال تعدى على الزب. Supplément، اسمع شبيه. Non، فما شيء. Supplément راهو باش يعاونك، مش يردك الدم. Donc انا شنو نستعمل؟ وراهو نعاود نقول لك راهو naturel، راه مش معناها تاخذهم راك باش تولي monstre كيف لا، discipline وماكلتك، collagène، glutamine، whey و créatine بس، والماء وين يعاونوك. فماش فلوس ناكل، نعمل اربع خمسة وجبات نتاعي. صافي، اخر مرة خديت. Non، ماهيش بنينه، ماهيش بنينه. خديت هذيا végétale. Non، ما عادش تاخذ végétale، سيب علينا végétale يا ودي، ما خليني يا ودي. هيا عز واحده، هاي كنت حاب تاخذها باش نوريها لك. هيا bro، ال gold standard من بعد. اوه يزبي، ما ريتهاش اخر مرة. Bro، هذا ال top bro، هذا ال top. وريهم وريهم شو خديت. باهي، شريت هذا اقوى من اقوى les whey. شنو اللي بدن زبي، c'est du n'importe quoi، لاني نعمل publicité لهم للزبي راه. اي whey تمشي، اما هذه assimilation ازرب من الاخرى خاطر qualité اقوى، ومن بعد باش تولي بدن. هذه ايش معناها؟ فسر لهم، قول لهم اللي هذه زكم وجبة يا زبي. وجبة وجبة. هذه وجبة تتسمى باش تدخل فيسع في الدم. Donc ناخذ واحدة وناخذ اثنين. كهو موجودة ديما، تو موجودة ديما، غير ما تاخذ. عليه اثنين، واحدة عاود ارجع. برشا برشا، شكون باش طلع هيك القضية ذي الفوق يا نسرح، انا تعب انا. امشي دبر راسك، كلم صاحبتك. وينهم الغزاليات هذا نتاعك؟ اللي جايين تو باش نعطيكم motivation، الغزال تو يجي نهار ونحط لكم غزاله، كل فيديو غزاله معايا. كل مرة من بلاد، حضروا لي رواحكم. هذوما ليه هذوما ليه؟ عرفت نوريك ال craquelin، تضحك علي خمسة كعبات، تضحك علي البارح قلت لي بلبست. ورينا شنو هال craquelin. هو ماريس هذا. هاو craquelin. طب ليه لحظة. اغسل 12 craquelins، قد فيه sucre zéro. الزبي glucides 20 يا الزبي. 20 glucides بيه carbohydrates، les carbs. اي برشا. Non، carbs 20 مش برشا. بالله لحظه، معناها انا نشري هذه. باش نتفرج فيها وباش ناكل كعب ولا كعبتين، ما باش ناكلها في نهار. donc ما ناخوهاش خاطر عارف روحي باش نبلبزها صافي. non سامحني، هذه اللي خديتها، سامحني هذه اللي خديتها. والله ليه، والله هذه، والله هذه، والله هذه، والله غلطت. يا نايك يا نايك. والله هذه، والله هذه. craquelin. خمسة كعبات، خمسة كعبات. 10 كعبات. هاي هاي ما باهي. والله خمسة خديت البارح. هي ما صافيين باش تاكل. اي البارح بركة. تاكل 20 30. non خديت خمسة. نحكي لك ما تاخوهاش انت، انا خاطر عامل tartare au saumon البارح. فهمني c'est bon. انا ما ننصحكمش صافية، انا تحبوا. non انا بدي ما ننصحكمش فيها. في الليل ما تاكل شيء. تاخذ لاباس. نسالك سؤال جاتوز. اي سايب عليك، سايب عليك. سايب عليك. non لحظة اقرب اقرب التيلي. الزبي شبيك انت تو؟ اقرا les valeurs nutritives. واو نيك. شنو هي؟ glucides 18. يا ما شنو؟ canola oil. non canola oil. اسمعني اجا هون. البرينكس هذوما تاخوهم، البرينكس هذوما باهيين تنصحهم؟ 21 غرام و 1 gramme de sucre. اي excusez. sorry. عبالي ما يحكوش. non ضحكه ما فماش في الدنيا هذه. انا كي ناخذ بيت positif محلاها. محلاها. ناخذ كعبتين معناها يجيو قداش؟ 40 باهيه. ليش تقصد؟ اي ما برشا ما يحبوهمش، اما بنين هذوما الكويست هذوما. 1 gramme sucre ولا؟ اقرا بالتالي شوف. اي ها محطوط. اقرا لي nutrition 1 gramme sucre. وال fat قداش؟ ديما تشوف لي ال fat عايش خويا. شوف. 9 غرام مش برشا. اش معناها هذا تستحق في الليل ولا؟ non كي تبدا عندنا ما نستحقوش. non نستعملوا whey. نستعملوا whey. نستعملوا whey وكهو. let's go YouTube. let's go جاتوزو جاتوفيل in the mix. هاي برا. number 1 باقي. ديما كل لم ثم اللم ثم اللم مهما كان. ديما اللم هي number 1. الجنة تحت أقدام الأمهات. الله يوصل الناس على الامهات. entraînement نحي لك الشوكولا ما فهمت. شوف جاتوز جاتوز شوف هذا الفيلم. جاتوز شو الشيء. OK ramène-moi لا بي شنو البيدوز؟ علاش قلت لي بيدوز باهي؟ بيدوز باهي على الاخر. عليه؟ ياخذوا لي الفروخ انا نتبع في ال professionnels. باهي ناخذوا B12. فسر لي من بعد، فسر لهم انا ما نعرفش علاش. B12 لازم les vitamines الصباح D3 عندك نتاع الشمس. D3 كان ما عندكش شمس اي تاخذ اوميغا 3 ناخذ اوميغا 3 ناخذ الكالسيوم magnésium zinc وال magnésium قبل ما ترقد ديما باهي على الاخر. oui oui وكهو هذوما هما les suppléments بصفة عامة. مادامك تتغذى مليح وتاكل مليح 4 5 مرات جوك باهي. برا let's go تو باش نتعداو نعملوا شوية نشيو شوية قش مريول ولا سروال ولا ذي وكذا. اول قضية كيما تراو اغزر وريهم. l'ashwagandha. l'ashwagandha صافي كتبدا مكحوت هذه تعاونك. اسمع انا من عندي الكلام نعطيك الصحيح. عندك l'ashwagandha وال maca MACA باهي هذه poudre herbe تحطها في القهوة نتاعك تسخونها تخلطها وتشربها مرة في النهار cuillère كبيرة فهمني. هذوما يعاونوك اماكش باش تولي معناها جن ارقد معناها تبدا موقف 24 ساعة ليه؟ مكحوت صحيح ما هذوما يعاونوا مع ماكله نظيفة كذا hygiène de vie تعاونك باش testo يطلع فهمني. ما تجيش معناها انت تسكر وتترينا ما تجيش ما تجيش يسمك ال top تجي top. هاي ننطلقوا let's go. برا خدينا والورد. شكون الورد؟ تحت positif اما ما عادش تتكلم. يلا غراب. بلا positif نخمم لبعيد. هذه قلت لي لشكون؟ هذه لامي. هذه لامي ما لشكون الزب. والله معلم صح. حتى قحبه désolé. والله معلم. تخيل قحبه لامي لام ثم لام هذه لامي الغالية. الورد كل يوم الورد وكل يوم البوسين الساقين والزبي. امك نايك تبوس الساقين وفمك مسكر عصبه، نيك شلبوخ فمك مسكر لن تقول لهم افا هكا ولا الزبي. في قنيك لن تقل لهم اف والجنة تحت اقدام الامهات. وفك على الزبي وتوا قدينا وباش ناكلها امها و today is good day حتى كان تحت. ايش بيك انت؟ بالله عليك تكرس في الزبي. اختاني يرحم والديك. ملا cameraman معوج هكايا. هكا هو برا. نهاركم سعيد. باش نكملوا في الكرهبه توا الدمق. هزيت معايا فطوري ما خاطر خديت الواي نتاعي بعد l'entraînement، وبعد نستناو ساعة ونص هكاكا فهمني، ومن بعد ننطلقوا ال meal نتاعنا 300 غرام blanc d'œuf و 150 غرام carottes. كرك شو اسمها ايه؟ شو اسمها ايه؟ كرك شو اسمها كرك الاخرى تسميها كركلند هذيك. ديك الوحدة اللي البسكويت قحب علي انت. كراكلان. ريت قداش كهرب بس فما شيء هوي. تبعوش يا ولدي، يسمع نيك في الحلو في الليل. برا let's go. هيا برا نهاركم زين. ciao merci beaucoup. bye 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 les hommes bye bye. الواي. عايش يا امي الباهي عايش bye bye. والله محلاهم محلاهم على الاخر. فما عباد positif، الكرهبه غادية ضايع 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 عليك ضايع. قلت لي بطلت الزطله الزب. هي بكا وسكر طايح هذا ما قلت لي تو كيفاش. الله يهديك تو بالله. ما تاكلش يزي ما تاكلش. والله قلت لك ما عادش نتبعك. يزي وقف وقف هكا هو c'est bon خلينا من بعد. عندي نيكا من بعد مش نمع. والله ما حلاها شفتها من 3 سنين هذيك بنينه بنينه كتوجو. يا بنينه على الاخر. OK c'est bon. قالت لي اليوم تبزع في وسطي. والله باش ناخذ risque. تحمل ما تحملش تحشيه ده بزاف. باش تعمل برنت؟ بالله لحظة قبل ما تمشي باش ناكل ال repas نتاعي. ديما فطوري باش ما نبلبزش فهمني، خاطر كان ما تهش فطورك وتبدا انت عندك tentation ماكله تحب تاكل في الشارع donc تولي obligé باش تبلبز، تحضر فطورك حكاية فارغة تك تك بك بك تسخن المقله فشفاشه تك 300 غرام ابيض عظم باش تبقى معناها ديما شايح كذا، و carotte 150 غرام بقدره ربي. هيا بسم الله let's go. عمري ما نرخ objectif. ورينا شنو هي بتاكل على شنو؟ blanc d'œuf؟ blanc d'œuf اي كهو وشوية فاح و carotte. قد ايه blanc d'œuf؟ 300 خاطر اي ريت اللي هي 100 يجي 11 غرام protéines. c'est bon. هريسه حطيتها؟ ملا بنا يدو في الزبي المطعم. حطيت شوية هريسه؟ لا لا كركم وفازات. non non ناكل عندي repas نتاعي. اليوم غدا نرجعوا 150 غرام روز قبل l'entraînement ومن بعد l'entraînement، والفطورات الاخرين ديما low carb نضاف شيحين، وديما ديما جوي احلى جو وعمري ما نرخ. هاو هذا اللي نعملوه الكل 20%، هذا 80%، هذا هو 80%. واضح برينكسمان؟ معاك البرينكسمان واضح. الحلو في الليل لا زلت لا الزبي. هكا تحكي بالرسمي تتبانش توا، تعرفني انت قداش عندي رسمي تاخذ روحي. حتى نوريهم dans 3 mois est-ce que مشي معايا ولا الريجيم تاعك. Eat like a dog. زعما الريجيم تاعك باش يمشي زعما dans 3 mois نولي بدن على الاخر. كي نتبع الريجيم هذا اللي عطيتو لي انت تتبع فيه عندي 3 سمان. شيح على الاخر. شيح على الاخر. شيح على الاخر. OK c'est bon هذاك شنو نحب. اما ريحه بسطك ناتنا برشا تولي. هي ناتنا البارح قتلتها. البارح والله هزت البطانيه. البطانيه تموت ايه. وانا ما نحبش نركحها على البطانيه فهمتي شده. اقسم بالله العظيم. قالت لي qu'est-ce qui se passe؟ قالت لي c'est les chiens ou toi؟ قلت لها c'est les chiens. قالت لي je pense pas c'est trop fort. والله en tout cas. ما ناكلش باش نطعم، ناكل ديما عندي objectif. واضح؟ Eat like a dog، خاطر ال dog eat the same shit every day يقول لك. Eat like a dog، اكتب على اليوتيوب eat like a dog. Eat big to get big، الزبي wake up نايك. واضح؟ ننطلقوا let's go النهار. ننطلقوا برا للدار وكهو ومن بعد كهو بعد كهو سكر كهو déjà سبت اليوم سهريه وبرا نهاركم زين يا وحوش ونحبكم برشا. سهريه وين؟ انا سهري ما نسهرش. سهريه فلوس وقت فلوس. انا سهريه الصبابة اليوم يسهروا معنا مش نيكم من بعد. شنو الفايدة انت مرة في الفات نقولوا anniversaire صاحبنا كذا، ما الواه تسهر الزبي. شنو نمشي في تعب الزبي غدوه. هما عباد هذوك. ما يخممش غدا الصباح يقوم الساعتين الاربعة على راحته. انت غدوه تخمم فطور الصباح، تخمم عندك entraînement نتاعك، تصبح تاعك، فهمتني؟ هاو كيفاش تخمم، عندي فطوري من بعد 3 سوايع، يلزم هكاك. البدن راهو ما تولدش بيه، البدن راهو يتكون، تتعب عليه. البدن ما يتشريش بالفلوس، يتشري بال discipline، وال discipline تتكون. واضح؟ ال discipline تتكون، ماهيش عند تتكون، ما تنجمش تكون مولود بال discipline، تتكون ال discipline. zéro motivation، 100% discipline. motivation ما عنديش، ما يعينيش باش نترينا، مكرز وحياة كي الزبيو، اما نجي نترينا خاطر today is a good day. البدن نحافظ عليه، مش عام عامين نكون بدن وكهو، بدن على طول حياتك، lifestyle الزبي، تكون healthy نايك. فيق عصبه، فيق، wake up نايك. واضح؟ واضح واضح واضح. سيب علينا من العيال تو فد هبل. برا، نهاركم زين، love you. bye bye. animal. Today is a good day. والله المطعم استانست بيه مع العاد، ديما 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 نخمم لبعيد. تروح تعمل repas؟ هيا juste viande، 180 viande hachée. نشوف نحط معاها لوبيا خضراء زعما، لوبيا خضراء معاها مفوره في الماء. كيف محلاها هذا. كهو، ومن بعد في الليل باش نعمل saumon كهو، من غير craquelin، بالمغرف كهو. غدوه انت لازم نهار off ها؟ لازم نهار راحة على الاقل. والله والله. والله الراحة ما فيش. اما هاني en forme، لازم نترينا غدوه. من بعد تجيك منك، لازمك récupération. معروف ساعات ترتاح مرتين ثلاث مرات في الجمعه، تلقى résultat خير من اللي ما ترتاحش. زعما اخي انت تترينا، ماكش تترينا في 30 minutes، تعمل الزبي entraînement athlète فيها وحشه. ان شاء الله dans 3 mois نشوف ال résultat نتاع ال diète هذايا. ناكل craquelin والزبي ومش فيه. معبي برشا وحش، واو. non، كرهت روحي والله، ما عادش نجي هوني جمله. كثافة سكانية الحومه هذيا عمري ما ريت. مخك يقف ها؟ مخك يقف. الغزالة نخليها تتعدى مثلا. خليها تتعدى. عمري ما ريت كثافة سكانية هكا. شو اسمها؟ كثافة سكانية معناها كبيرة ياسر. non، على الاخر على الاخر على الاخر. معبي على الاخر. Let's go. شاهدني في glace. انت تلحس مليح ها؟ non؟ ريت لسانها هبط عليه ال glace، خلص هبط على الكاوتشو. تبنن والله. non، ما ريتش كيفاش؟ يعني عندك ال lunettes، لبس ال lunettes. انا تعرف نقول لها خلي ال lunettes. ها؟ المشكلة كي تلبس ال lunettes تجيبها لي مش normal، تعرفش علاش؟ والله كي ترش عليها وجاها في ال lunettes وعينها فرد هكا وتضرب، عرفتها؟ عرفتها كيما واو، والمرايه تتعوج شويه. لا سميح، هذه لا هذه، رد بالي تحكي معها. عاوز رجال لبسته وانت hip hop. سيبنا منها يا bro، سيبنا منها. ترى العجب، استغفر الله. ماكش عاجبني برينكس مان، نحب الضحكه. الضحكة معروفه، برينكس مان بالضحكه. برينكس مان موجود، برينكس مان هكا هو على كربس up كربس down، دخلت الامور بعضها تو. زيد نختلف يا خويا، انا نقبل قديم. non جاوبيه جاوبيه البرينكس، جاوبيه جاوبيه مرحبا. شنو هو objectif ك في الحياه؟ شنو هو؟ عندي تو ما عندي اول فما نجمش نعمل 10 objectif ات مع بعض. ال objectif الاولاني تو ما تفهمنا فيه نحن، البرينكس بتهبل فيا. تو عندي الريجيم بديت فيه تو، تدخل في ال quatrième semaine lundi، dans 3 mois زعما نحكي، بقاو لي 2 mois تو زعما نعمل improving ونوريهم العباد اللي est-ce que كلامك صحيح ولا مش صحيح. انت ما تطبقش على 100% ماهيش غلطي من بعد انا الزبي. لا لا نطبق ولا قاعد نطبق، والله والله ما كليت حتى كعبة، والله déjà شفت un peu résultat كيفاش. لا معلم والله يا اخي تبارك الله عليك، وطويل معناها. صعيبة طويل. كل ما طويل كل ما اصعب. اصعب باش تعبي. كل ما طويل كل ما اصعب، تنساش. اما مور الشيخ باش نجيبوها، مور الشيخ c'est sûr. نجيبوها. انا مسافر في نوفمبر ان شاء الله 5 ايام، بديك باش روحي فيها، ما لازمنيش نعمل. شنو؟ اي 5 ايام بركه، اما باش نعمل diète، نقعد diète. والله وين مسافر؟ ها؟ نقول لك خليها surprise. ولا طحان وانا ما نمشيش معاك؟ مازال عاد البرينكس انت عاد خليني. صح عليك. 5 ايام، 5 ايام، عندي خدمه، عندي فيلم باش نعمل. زين. والله في ميامي. زين. والله. خوك يخلط من جمال؟ خليه خليها خليها مش توا البرينكس ماشي، عندي بزاف. برينكس نيك وحدك نكرزه. خليني البرينكس عاد، خليني مع الامريكا تو عم جو 5 ايام تك تاك نمشي ونرجع. اما تفهمت اما عندي غادي وين نطيب كل شيء في l'appart، donc فهمت هي مع شكون باش نحضر ماكلتي كل شيء غادي، ما نقعدش في المجلس، مش نمشي vacances معناها لازمني نبلبس. هذيك اللي تعبتني انا المرة هذه، فهمني؟ كل ما نمشي vacances نبلبس على الاخر ونيك في البرجر وفريت والدنيا و glace ندخلها بعضها. اما توا non، باش نتعدى ال supermarché غادي، اما ناخذ حاجة simple، épinards، poulet وكاكاو وناكلها كفيس، عرفتها؟ ومش نخرج نحوس وهذا نعمل جو. صبور البلاصة اللي هنا تفكرها كنا نسكن بها. حلوة حلوه. مش قاري مشكلة يعني. مشكلة بتقاري على الاخر. البرياني مش normal هو، واه فك البرياني. فتق هذيك البرياني، هذيك اللي برياني هذيك الهنداويه، اما gras شوية هذاك الزيت. Gras شوية بالزيت هذيك. Gras. بدلو. بالله يعطيه برسم. Mon ami. Bonne journée. Bonne journée، merci. فهمني البرياني مش normal، حاجة واو. على الاخر على الاخر. واو. على الاخر. وحشتني. اما مزيت راه هذيك على بنين، اما الهنوده مقويهم في الماكلة ياسر top ماكلتهم، اما سمن صاحبي ما نجموش ناكلوها صاحبي. اما بنينه قصدي. انا الحق في cheat نهار indien، non. هو cheat، اي ما هو cheat. هو ال cheat اللي راهم يعملوه هنا ال professionnels champions du monde، سوشي ولا برجر، ديما Five Guys، Five Guys لحم و fromage. Barbecue coréen يا هو البي يعطيك اللحم بي. نعرف مشيت لواحد باهي على الاخر. من الغزال من الغزال. مثل ترينا في World Gym بحلاها. ساعة كنت ترينا فيها السالة نتاعك. فيها هذيك. فيها توا اللي نكتك القنبلة هذيك نتاع جوزابول blonde هذيك، عرفتها؟ Psychopathe شوية هي، ما تقتل بالزين. وقتها في السالة زي. استنى لحظة لحظة، هاي خلينا نفكرها هذول شوي لحظة. عرفتها هكا محليها، تحسها كيما لارا كروفت. لارا كروفت. ولا نسيت ولا نسيت. هكا ال blonde تعمل squat وجيتني انا قلت لك ما تغزل لك ولا شيء، قلت لها البارح هذيك نكتها. والله نسيت ما نفكرش برشا. كيف لعبت لها وقتها. ما ذكرتنيش؟ Bro باش نتذكر اكثر من هكا برشا في مخي. عمرك ما تحكي مع واحدة برك. نخرج نهار السبت. ما عادش نحكي. هاك ترى فيها الساعة. هاك ترى samedi soir entraînement قضيات خدمة. لا سهريه لا الزبي، سهريه وقت يسحق عيد ميلاد نتاع شكون ولا كذا، sinon لا هو من الاخر. وال pistache بيه ال pistache؟ لا ال pistache يقول لك والله قريت عليه مش باهي، قال لك الزبي. تاش معناها مش باهي؟ هو صحي يكون باهي، اما كي تكثر منه ماهوش باهي، اي حاجة تكثر منها مش باهي. Amande amande. Amande قدام الكعبة تو الجيعان. انت قلت لي 10 كعبات قبل ما نرقد. 20. 20 كعبه قبل ما نرقد. اما تدخل بعضها ساعات مشكلة. تدخل بعضها حفنة الزبي ما حفنة. ما نكذبش عليكم، راه ندخل انا بعضها، تدخل نيك حفنة اكثر من 20 ما نجمش، الله غالب. كيس حراي بالعوام، اما هذاك هو. اما نتريني واحنا entraînement تاع champion الزبي. الزبي on va à la salle pour faire du sale et si t'es pas content on va te faire du sale. تعلمها. Yeah buddy. Yeah buddy. Lightweight. نحب ناكل غله الزبط. سيرش تنبر. انا نقول برينكس man، غدوه نمشيو نعملوا barbecue coréen صاحبي. كان عندك وقت. Oui. ها؟ Oui pourquoi. نكلموا تشولو man كان ينجم. نحبس نمشيو نعملوا نشوف ال parc naturel تو l'automne هكا مزيان على الاخر تو شجر وفازيت. جبل؟ اي جبل. نمشيو غدوه. طبيعة مش normal. نمشيو اي. ومنك تشوف تشوليتا. ولا aspirateur. ولا aspirateur. قولك فارح فيه. يدي معاك ومعاك على الاخر. يا لطيف سامي دختنا. يا لطيف. هكا عايشين دخت. شبيكم هذه دور نيك. تدور نيك هاي فك على الزب. شو اللي محلاه ولا بدوات؟ تمسهم بيديك هكا. كعبة. زين ما فماش بدو. يزي البرينكس هذا. تو supposons انا 3 شهور اخرين هكا نهرب بيك نقطع بيك. Normal esprit sportif ولا؟ Esprit sportif اما نقول لك non. خاطرنا في يعني بس esprit sportif معناها انت حقرني معناها. معناها انت تشتغل اقوى بدن في العالم. انا مانيش لا ما قلتلكش اقوى بدن في العالم. تصوري قبل كيسحين ياسر عليك راه توا. اي ما انا المشكلة القوة فيا فاش ال consistance اللي انا ديما العام اللي بعد والعام اللي فات العام ديما بدا ضيعت شوية. الحمد لله ضيعت شوية. كوفيد وينك كوفيد؟ كوفيد الزبي نترينا في حكه في الشارع بومبي. انا مسكر انا كوفيد. انا انت هذاك عليه نقول لك ال calisthenics ما مهم على الاخر. قاعد انا هابط طالع في بار هابط طالع. مالا وينك ال barre fixe وال dips؟ C'est pas facile. عملت خصه؟ Non قصة لوين وداخله بعضها الامور مسكر l'autoroute. Normalement نروح على l'autoroute ça nous prend 10 minutes. تبدو لينا ولا مسكر؟ ها مسكر خلينا نعملوا في des travaux كالعادة يصلحوا. Normal جونا بيه بالنسبة مزروبين sans stress. شو الزوج؟ ايش بيك؟ انجليزي. والله بيت عديت. اي جبل والله جبل و بيه détox. اي ما كيفاش غدوه 9 جبل ونيك في الجبل نجي معايا فرخة؟ Non عاد non انا معايا الاخرى غدوه non. ليه عاد الزب؟ Non حد non الاخرى لازم نعطيها وقتها زاده. جمعة كي وانا زيبي 21 الغزير لازم نعطيها وقتها زاده. الكاميرا تاع الكاميرا شو سلعة زبي تاعها؟ سلعة امازون. طب بالله لحظة تحبني نمشي معاك للجبل و sport وماكلة وزبي وانا من بعد شكون باش نيك؟ ندور على امورك هذيك من بعد من نعملوا من 9 ل midi في الجبل وحدنا؟ Non ما نجمش الاخرى ما عطيتيش وقتها اليوم déjà الاخرى فهمني قاعدة وحدها في الدار. يا خلينا نجيب فرخي انا مش normal. نيك في الجبل. انا تجيب لي معاك واحدة ونركش انا بالاخرى نقول لها ماشي نكذب عليها وكهو نبدل الموضوع جملة من. سايب علينا non. سايب علينا متبلبيز واحد خلينا مركزين تو عندنا في diète préparation compétition الدنيا. نمشيو غدا من 9 نص نهار نمشيو للجبل. عندي وخرت الصباح نطيحوا نكلمي ال moral ومن بعد نمشيو به. نمشيو من بعد من غادي نجوعوا على الاخر نعملوا marche تاع 3 heures فهمتني نشموا شوية الهواء النقي كما يقولوا. الهواء النقي. هنا؟ اي الهواء النقي. صحيح. نمشيو ناكلوا واحد barbecue coréen. Biologique زبير وراو في خنايك اكل بنزيم ولا اقعد بوتي. لا تبعوش بودوش على السمين حرام علينا ربي تحفينا والله. سمينة ضعيف امورك. اما نحن نشجعوا فيك باش تخلط لل top. تعمل اي sport، مش بالضرورة معناها musculation، معناها المهم sportif بي sport راهو. ولا يحبكم جاتوزو، ولا يحبكم ولا يحبهم bien sûr. ولا يحبكم، يعمل فيها بحب ولا بحب. هو ما همش فاهمين اللي تو انا مركحهم، من بعد باش ندخل لهم كل مرة فرخه، كل مرة غزاله، كل مرة غزاله من بلاد، فهمني؟ رد بالك من بعد تولي غزال ودنيا. تدخلوا بناتهم بعد في فيديو، تمشيش تبعثني خوك هكا توا تحطني معاك مع الغزالة؟ الزبي ندخل بعضي انا خويا، انا يقنيكم ولا غزال؟ مشيت ندخل بعضي مع الغزال انا. اخت نرمي في يدي عادي يرمي. خاطر باش نجيبهم جوهم باهي، جوهم باهي، حاضرين خادمين تبع. نقول لهم خويا جو بصيف عليك. non عاد هكا تبور، non نفدلك معاك ولا لا؟ شنو؟ non جوري بيه. اش معناها؟ جوري بيه يا ودي، شبيك يا ودي؟ خليني نتركح جو معاك. اي ما باش نجيب الغزالة، باش نجيب الغزالة اللي كنتي زاد. اي اما معاك في الفيديو انا مع الغزال. اي لا باش تذوق الغزال. نزلت ترينا. هي باش ماهيش باش تخليك معناها باش تبقى معاها باش تمسك. وين هزوها الغزالة؟ كرهبه في الغابة الكل. في الغابة؟ ما نحبش في الدار، نحب ديما في كل. عندي بلايص مش normal. في الزبي موجودين. انا باش نجيب لك غزاله ما تنجمش تغزر لها، ما تعمل لها شيء، هي خاطر باش تعمل لك هي. تبدا تسوق تبدا تلعب لك بيه. بعد باش نطلق المراة اليوم. لا تبدا تسوق تبدا تلعب لك بيه. non البرنكس تدخل بعضها الامور، ندخل في الكرهبه direct. non عاد باش تكتب في الكرهبه والدنيا ماشي راس. سيف هنا البرنكس اسمعني، هذه معناها زين خليها معك انت وخليني نعمل. انت بركة قول لي الجنسية وانا نجيبها لك. قول لي الجنسية وانا نجيبها لك. تجيبليش البرنكس، خليني tranquille انا ندخل بعضي ونتمهمش. برنكس ما ينجمش يدخل بعض مع الغزال يهبل يولي ضايع، فهمني ضايع حياتي. احكي لنا فاز اختصت هذيك بالله، خلينا نفكر. ما حبيتش وقتها قالت لي non. بالله عاود. قالت لي انا شريفه، طويلة تقعد تحكي تو، قالت لي شريفه ولا شنو، واحدة نعرفها انا فهمني، تخدم bien تبارك الله عليها، متعدية من الحومه، متعدية على ال parc نتاع الحومه، سمرت هنا من البعيد فهمتني، كيما السيد يسمر الغزال. قلت لها ça va، قالت لي انت تبارك الله عليك انت sportive، قلت لها شنو sportive؟ قلت لها وين تحب؟ قلت لها sportive. قلت لها قالت لي شنو هي؟ قلت لها قلت لي sportive وين تحب وكان تحب وما موجود. قلت لها non تبارك الله عليك gabarit. قلت لها اي gabarit تبارك الله عليك. قلت لها درينا وكل شيء وراني حاضر. قالت لي حاضر. قالت لي باهي تعملش حكاية، قالت لي نجمش توصلني، قالت لي شوية هكا والله وحدها اقسم بالله العظيم والله جابت باش نقولها كلمة كبيرة، جابت الراحة. فهمت. à un moment donné خويا نمشي معاها وكل شيء، قالت لي باهي هوني c'est bon خويا. هوكا مشيت معايا، قلت لها كيفاه مشيت هذا الكل؟ انا قلت لها خليت داري، قلت اموري صحابي، قلت لها قالت لي كهو عاد وفت الامور. يجا هوني قلت لها بالرق، عملت لها كيا فهمني، عملت لها افرشمون، طلعتها لفوق، جبتها هكا، جبتها كل ترعى سقيها في الهواء، اقسم بالله رجعت بها الحومه، حومه كاملة نحكي لك طابق، يدي نحكي لها اسمها حسرة ذي، هزيتها هكا ومشيت بها خويا وركحت خويا في الاخر في جوها باهي. فدلك معاكم لا ولا فدلك معاكم بس شنو ركحت نسيت منين بالسيف يا بو شايف علينا بريكس تاعك ربي يهديك. ني ولا ليه؟ يعني بريكس متربي فدلك عليكم. اما اختص بها خاطر حبت اختص بها. اختصت بها وكا شيخت عليها. خاطر الغزالة ما يحبش شكون يختص بها، ما تحبش واحد فاشل. الغزالة تحب واحد حبوا الضرب زاد. حبوا تضرب انت اللي تحب نعمله لها الكل. طيب اما ساعات حنين. هي adaptation مع الطفلة، هي adaptation مالا كلمة. كيما نعرفش انا حيوان باش ي adapter في مثلا في البرد ولا في السخانه، فهمت كيفاش؟ فهمت هاي فهمت والله تتقوى ولا فاهمك على. خليني نحكي لك انا حكاية هذه وانت تعرفها. فكر وقت كنا نسكنوا هذيك Parc Extension. انا دخلت عليك لحظة ليه لحظة ليه هذيك دخلت عليك نلقاك لحظة اختار من الحكاية هذوك فرشه جريه. انسى ذاك انسى ذاك تعمل okay what happened what happened what happened يا قلت لك تحبش ندق الباب ما يحبش يحل يجي حل دقيقة ادي حل لقيتك حليتك كي نلقى يدي تبيك نلقى مفروشه الدنيا وهي تعمل what happened ما مطولها هذيك وقت فكرتها طويلة طويلة برشا طويلة برشا ما تولدين امها هذيك. باهي اسمعني oui ذي حكاية ريكش هذيا. انا كنت في نستنى في ال car في الليل، نستنى في ال car باش نمشي نخرج هذولي ولا حاجة كي فهمتني، وفما مشكلة في ال car ماك تعرف travaux كذا فما مشكلة. يا اخي نلقى مراة كبيرة في العمر فهمني، جات تكوع مسكينه فهمني، شوكولاتة هي محلاها شوكولاتة تكوع فهمني كذا. قعدت نغزر، غزرت لي، جات لي تحكي معايا قالت لي بربي البوس وينو شبي ما جاش لتوا؟ قلت لها ما نعرفش انا ذا اللي باش نمشي على ساقيه direction هذيك. قالت لي حتى انا باش نمشي direction هذيك، بالله وصلني خاطر ساقي توجع فيا. تسمع فيا؟ وانا على نيتي تعرفوني راني خامج للزبي، راني فهمني juste مكحوت اما متربي فهمني. شدتني من يدك كي مع شوكولاتة تذوب انت. لحظة عاد، شدتني من يدك وقعدت نمشي معاها. مرا كبيرة الزبي محلاه، هي مزيانه مرا كبيرة، اما عاونتها ما خممت شيء حتى شيء خمج فهمني. وصلتها كذا نوصل اقسم بالله يا سفيان تعمل هكا وتحط يدها على نتاعي على الحنكروش على الفرزيد فهمني، على الكاوتشو، ويطلع دينم والله، ويطلع دينم و direct direct لا حكينا لا شيء، هبت ترضع direct. سامحني في الكلمة والله هي حبت والله العظيم اقسم بالله. هذه بحث الدار، عندي لقطة تنوريها لك. بحث الدار، عندي اللقطة بحث الدار وقتها اقسم بالله. ولا حومه هذيك في ال parc في الجنينة، مش normal يا سفيان. رد بالك هذا من الحاكم ديما، رد بالك. لحظة برك، ما عندهاش سنين. لا اقسم بالله ما عندهاش سنين، بالغب direct حاجة واو. يا ابني بريك يا ابني دوخني، لابس دوخني جاتني الدوخه اقسم بالله. الحم بالغب هيك واو، ما تحس شيء، حتى سنة حتى شيء. يا والله كي ال biberon هك، كي ال biberon هك. يا ودي شنو هذا البرنس؟ وانا وقتها عندي بالزهر نهارين ما عطيتهاش، توا نهارين الزبي، نهارين راهو كيني عامين عندي انا نهارين. شيخك مالا روحت بالسوس نتاعها. الرايب، تعرفوا الرايب؟ تعرفوا الرايب؟ عطيتها الرايب واو بالرسمي حاجة واو. انا نحبك كي ساعات ما نعرفش انا تبدا حاشيك كي في magasin ولا كذا، تعمل غزره، تعمل لك غزره تقول لك اعطيهولي direct، اعطيهولها في centre commercial ولا في تواليت هكا، النيكه تجيك هكا واو، هذيك اقوى نيكه. مش هكا في تواليت مرة في centre commercial. سفيان الزب، سير سفيان الزب، سير ما تكون نحكي حتى سفيان بلايص الكل، بلايص الكل، اما ديما رد بالك اسمع. اي نيكه organisée هكا عادية تجي، اما اكلي قابلتها في الشارع اهلا بيك ça va واش تعمل اليوم كذا وما عليك تك تك وركحت لك والنيكه تجي هكاكا. bien sûr ال préservatif ديما ال préservatif تحتك، ما نيكش الحم. انا خاطر قلت لك خدمتي وما نفدلكش بها، ويلزمها تحاليل الطفلة ما نفدلكوش خاطر هذايا خدمتي acteur، لازم نكون نظيف le maximum، تحاليل دم وبول وكذا وفهمني، ماهيش لعبه، مانيش معناها باش نريسكي خاطر زبور باش نيك على الحم، لا خدمة. les acteurs راهم هما من انظف عباد، خاطر نحن نعملوا test كل جمعتين، انت عامل test ماكش عامل test، ما تعرفش على روحك انا مريض، donc انا نحكي لك en tant que معناها واحد pro، ديما test والتحاليل ما تفدلكش. هذه زبوره وهذه عمري ما راني شنو، وعندي صاحب واحد في حياتي وراني نظيف، هذه لغة زبي حتى هكا ولا برينكس ديما الكابوت تحتي. انا باش نمثل كذا يبدا نظيف عامله تحاليل كذا، خاطر les actrices ما يفدلكوش، تخسر عمرك صحيت كيما قال لك، البس الكابوت، كابوت تحتك تك تك. كي تبدا كلاوديا شيفر صحيح، شكون عرفش عليها، مش كي تبدا معناها كلاوديا، مش كي تبدا top modèle معناها فهمني، فماش يعني ديما ما تعرفش عليها شنو passé نتاعها، ديما نقول عليه ça prend 2 secondes، فهمت هكا تاريخ وقتك تك صحيح démarrer وادخل على الفنتوش صحيح démarrer سي يوجع كلام ما يسيرش، ديما صحتك اهم كل شيء واضح. تقول لك انا نظيفة، تكون عندها حاجات وهي ما عندهاش symptômes، معناها يكونوا عندها حاجات ما هي ما تعرفش ليش عامله تحليل. donc ديما اعمل تحليلك باش تكون انت تعرف روحك نظيف، وصاحبتك ولا اللي هي باش تكون معاها تعمل تحليلك وتعرفوا رواحكم اثنينكم كان مع بعضكم. وهذه العصبة راهي باش تخونك، امانه نقول لك راهي باش تخونك حاسيلو، اما juste انا نفيق فيك واضح. donc تنيك ديما باش تخونوا، تقول ديما باش تخونوا، خاطر هذيك هي la vérité. تو انت فما حب ما يخونوش بعضهم. easy برينكس مان، خانته بعينيه، خانته بالبدن، خانته OK. هذا واحد مزيان متعدي الزبي تنجمش حاجة. برينكس مان هذا معاه صاحبها صاحبته، وانت تتعدى برينكس مان بدن تبارك الله عليك، باش تغزر لك برينكس مان. OK هكيك فهمتك، خيانة بالعينين فهمت. اي عين اش معناها عين؟ معناها كان ما جا صاحبي كي الزبي هذا راني نايكت معاك. OK فهمت. نيكو لوح قبل ما تلوحك، تعلمها هذه. OK البرينكس. برينكس نعطيك انا برينكس. انا قال الفرخه نتاع اليوم باش نعطيهولها باش في وسطها كان حبلت عادي يخرج زبور. هيك على وجهها ريتو. اي نو بينا على الاخر. بنينا. مش عارف دين امه ما بنو. معناها سامرور برا خلينا نمشيو تو برا نهاركم زين. او معناها هذه فسر شنو؟ OK. non حتى شيء. برا نهاركم زين، برينكس مان يقول لكم نهاركم زين ونحبوكم برشا. والله محليكم. ولا ضحكه مع جاتوز وبرجوليه وقف لي مخي كل يوم. كي تراني في الشارع تجي تسلم عليا اخوك ونحبك ونبوسك وعمرنا ما نرخو. les hommes نايك، les hommes، les hommes نايك، واضح؟ let's go.